جيبرز الجروب دو باسيوني دو جيب في تونس تلموا في شوروم ميتالكار باش ياخذوا الديبار للصحراء التونسية. Nous célébrons aujourd'hui le départ donc, de notre partenaire qui est le Tunisia Jeepers vers le sud tunisien. Donc ils vont commencer par 12, la Houizat et Sif Swen, donc qui est la dune la plus haute donc, du Sahara, qui est très difficile d'accès. Inch'Allah, vous allez passer un séjour agréable, on va passer une semaine, donc 6 jours, du vrai off-road, que des étrangers, des Allemands, des Américains, des Français qui viennent pratiquement chaque année, rien que pour voir le Sahara tunisien. On arrive à la Houizat, alhamdulillah, tout le monde لاباس, l'équipe الكل لاباس, bien arrivé, العباد الكل. ثنية تهبل, on a eu les 4 saisons entre temps. رينا شوية ريح, رينا شوية شتاء, رينا شوية سخانة برشا. اليوم أنا ديجا في الحويضات, بتنا البارح في بريسك معناتها جول كلاب, عملنا ديبار دو 12. اليوم نشدوا ان شاء الله نكملوا ثنية ان شاء الله قلت ربي ناخذوا سلامات لسيف السوان. جنوب افريقيا من اكثر البلدان المتقدمه في القاره، اختارتها الشركه الامريكيه فورد باش تكون مركز تصنيع اهم بيك اب في السيجمون نتاعو الفورد رانجر. الفورد رانجر حقق مبيعات قياسية في الأعوام الأخرى وخاصة في أوروبا ويمثل 30.4% من المبيعات الجملية في السيجمون دي بيك. تصنيع الفورد رانجر يبدأ من سترونديل انجن بلانت في البور إليزابيث في الأفريق دو سود. 47,000 متر مربع يتصنعوا فيهم قطايع الموتور كيما البلوك، الكولاس والفيل بروكان، يوصلوا في آخر الشين للتجميع مع بقية القطايع اللي تم استيرادهم من العالم الكل. المرحلة اللي بعد تكون في لوزين داسومبلاج سيلفرتون وين يتقابل الموتور مع هيكل الكهرباء. مساحة المصنع هذا تفوت 3 أضعاف اللي قبله، قريب 160,000 متر مربع يجمعوا فيهم قطايع الفورد رانجر. الشين داسومبلاج وين تبدأ من تصنيع الهيكل، دينة الكهرباء وحتى قطايع الانتريور كيما لاسياج والتابلو دو بار.
النتيجة هي 160 ألف كربة في العام، معدل 33 كربة في الساعة، رقم كبير ياسر خاصة كي نقارنوا مع سوقنا المحلية في تونس وين تمثل المبيعات الجملية للماركات الكل 50 ألف كرهبة أكاو. وصلنا دونك للاسم تاعنا اليوم في اوتو برو. كما قلت لكم اول حلقه عملنا سفره طويله باش نجربوا كرهبتنا. جينا حتى تكشي لافريك دو سود وين مصنوعه هي اخر فورد رانجر، ماركه امريكانيه عندها دونك تو لو سافوار فير ولا دي ان نتاع فورد اللي معروفه برشا غادي باللي بيك اب، اون ريفيرونس فوق ال 40 سنه تجربه من الستينات بالفورد اف 150، اكثر موديل اللي مبيوع في امريكا وهذا اكثر واحد اللي مبيوع في اوروبا. نلقاوه en plusieurs versions, en plusieurs finitions, un best-seller donc راديكا حتى في بلادنا. Une success story donc حتى في تونس. هذا لو بتي فرير تاع الفورد F150 ويعجب برشا avec son look de 4x4 américain موجود في بلادنا من العام 2002. نلقاو دونك هوني لا جراند كالوند كرومي، لو جران لوغو فورد زادا تبدلوا الاضواء بالمقارنه مع الموديل القديم. اليوم صار ان بتي فيس ليفت وما بدلش برشا بالمقارنه مع الموديل اللي قبل خاطر كان يعجب دوك حافظوا على نفس الشكل. في بلادنا عندنا دو كاتيجوري نتاع بيك اب، نجمو نقولوا لي زونتري دو جام كيما لي زوزو دي ماكس، البوجو بيك اب ولا الماهندرا، لي بيك اب بريميوم منهم الفولكسفاجن اماروك. اما وصل en fin de vie والفورد رانجر اللي موجود dans des versions suréquipées بالكراسي à réglage électrique بالجلد حتى من برا avec un éclairage à LED, des jantes كبار et beaucoup de personnalisation possible. بالداخل كيما على لي فوكس et fusion عندنا un écran de dernière génération 8 pouces موجود فيه Sync 3. نلقاو دونك الانترفاس نتاع تليفوننا في الاكران. وعلى الفيرسيون نتاعنا تري بيان اوبسيوني كنا عندنا دو بتي اكران زاده مقابلين السيق، كراسي بالجلد ريغلاج الكتريك وجوده باهيه كيما الموديلات الاخرين فورد. بالعمل ما كناش نحسوا رواحنا في ان بيك اب. Donc on a توا في وسط ce nouveau ranger ومن غير ما تريقلوا التلفزه نتاعكم من كوندويت à l'anglaise، الفولون على اليمين مش ساهل من الاول، لازمنا نستنسوا شويه. اما الفوا استنسنا نجمنا نتعداو وين نحب. توا باش نتعداو شويه en mode off road وعنده beaucoup d'aide خاصه des aides de dernière génération الكترونيك كما الهايلاند اسيست ولا تيران مانجمنت سيستم. خلينا مثلا في هبطه معاش ننزلوا على الفران الكهرباء تفردني وحدها بالا بي اس، على عكس الهايلاند اسيست اللي هو يخلي الكهرباء تاكسيليري وحدها في صعده ما كي نطلعوا صعده. طبعا الكهرباء تتعدى وين تحب. هوني عندنا صعده كبيره ونوشين غطاء فريناج امبيكابل ولي زاد على كوندويت هذم يعاونوا برشا. صحيح اللي يحب لا كوندويت تو تيران يتحكم وحده في الكهرباء يضيع شويه متعه في سوقنا، اما في نفس الوقت ياخذوا برشا متعه خاطر تتعدى وين تحب. دوك الباركور نتاعنا نسوقوا على 3 عجالي قاعدين ونتعداو كي العادة، نتعداو ما يوقفوا شيء. ان بيك اب تري امبرسيونون. نزل على فلسة ونجمنا نتعداو كما شفتوا. اب
Petite marche arrière. واو. alors بالطبيعة في تونس الرانجر باش يبدا موجود en deux roues motrices زادا اللي ما يحبوش لي كادرو موتريس ولا ما يستحقوهمش كيما هنا توا en motorisation diesel 2 litres 2 boîte automatique et manuelle. جربتوا بعيد اما الرانجر الجديد موجود في تونس تنجموا تكتشفوه في لي شوروم فورد en version XLS et XLT بنفس الموتوريزاسيون 2 litres 2 ديزل اللي عندها 160 زيلة. فوالا حلقتنا نتاع اليوم وفات ان شاء الله عجبتكم افيك سو تو نوفو فورد رانجر. انا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه pour de nouveaux essais. Salut.